السلام عليكم، كيف الحال أحباب القلب؟ أتمنى يا رب تكونوا بخير. أهلا بكم أحمد صالح ولقاء جديد ضمن صناعة المحتوى في برنامج الباوربوينت. اليوم راح نقدم مخرج رائع جدا جدا أيضا على مبادئ تصميم الجرافيك اللي بيعتمد على الظل والإضاءة، وراح نعمل شوية انيميشن وشوية حركة تضيف طابع الجمالية والإحياء على سلايداتنا أو شرائحنا الاحترافية. كيف راح نصمم هذا المشروع الجميل والرايق والهادي والاحترافي؟ هذا اللي راح نقدم لكم إياه بهذا اللقاء. قبل ما نبدأ أطلب منكم حبا وفضلا وتكرما دعمي من خلال اللايك والتعليقات، وإذا كنت ضيف جديد لا تنسى الضغط على مفتاح الاشتراك وتفعيل الجرس ليصلك منا كل جديد. وأمانتي عندكم تعملوا مشاركة لهذه الفيديوهات على منصات التواصل الاجتماعي، على مجموعات الواتساب أو الفيسبوك، على أي مجموعة بتنضم فيها مع أصدقائك وأحبابك. تساهم معي بإيصال هذه المعلومات والمهارات إلى أكبر قدر ممكن من المهتمين. ويلا مباشرة نبدأ بلقائنا لهذا اليوم. أهلا بكم أحبائي مرة ثانية بعد ما قمنا بتشغيل برنامج الباوربوينت وأخذنا شريحة فارغة. راح نقوم باليمين وبنختار تنسيق الخلفية ونبدأ بإعطاء تعبئة خالصة ولون للخلفية. خلني أختار على سبيل المثال هذا اللون بالخلفية. طيب راح ننقر على إدراج، ومن الأشكال راح أخذ شكل البيضاوي، أضغط مفتاح الشيفت من الكيبورد وبنقر مع السحب لحتى أرسم هاي المساحة من الدائرة. رح نختار أول شيء عندي الإطار وبدون إطار، والتعبئة بختارها بنفس لون الخلفية بالضبط، وبنتوجه إلى تأثيرات الأشكال وبنجي الآن نطبق نوع من أنواع الظل. ورح ناخذ الظل إلى الأعلى واليسار، الظل إلى الأعلى واليسار، وبنختار اللون يكون عندي إياه باللون الأبيض مثل ما أنا شايفين بالضبط. الشافية رح ننقصها شوي، تمام. عندي المسافة رح زيدها شوي بحيث يكون عندي بهذه المساحة بالأسفل ما يضل عندي من الظل أي شيء إطلاقا. الضبابية أيضا إذا حبيت أنك تضيف بعض الشيء من التلاشي للضبابية يعطيني هذا الوهج جميل جدا. أختار كنترول زائد دي وباخذ منه شكل تاني. بنرجع بنختار نمط الظل يكون عندي إياه بالأسفل وإلى اليمين، وبنختار لون الظل نفس اللون للخلفية، نفس لون الخلفية، لكن رح نزيده بالكثافة اللونية شوي. رح نزيد الكثافة اللونية وليكن عندي إياه بهذا الشكل وأنقر على موافق. نفس المبدأ شافية رح نزيدها شوي إلى 20%. الضبابية بنزيدها كمان شوي، والمسافة تمام يكون عندي إياها بهذا الشكل. تمام، راح أطبق الشكلين فوق بعضهم البعض وبيكون حصلت على هذا المبدأ بإنتاج الأشكال المعتمدة على الظل والإضاءة. فيني أنقر وأسحب أحدد الشكلين مع بعضهم البعض بعد ما أتأكد من المحاذاة إلى الوسط وإلى المنتصف، وبنعمل جروب بالكنترول زائد جي لحتى يكونوا معي شكل واحد مثل ما أنا شايفين بالضبط. الآن راح أخذ الشكل العلوي، أختار كنترول زائد سي وكنترول زائد في، يعني شكل واحد فقط لا غير. وبنرجع إلى تأثيرات الأشكال، ومن الظل رح نختار ظل داخلي ويكون عندي إياه بالزاوية العلوية إلى اليسار لحتى نبدأ برسم التجويف الداخلي. نعمل حلقة أو نعمل دائرة على شكل تجويف داخلي. اللون رح نختاره نفس اللون الظل اللي أخذناه قبل شوي للظل الخارجي تماما. رح ننقص الكثافة شوي اللونية أو الشافية، تمام. الضبابية رح نزيدها أيضا شوي، والمسافة أيضا رح نزيدها شوي. رح نجي إلى التعبئة ونختار تعبئة متدرجة من لونين، تمام. هذا اللون بخليه عندي إياه باللون الأبيض، هذا اللون عندي إياه باللون الأبيض، تمام. وهذا اللون بختاره أيضا من لون الخلفية بالضبط، من لون الخلفية يا أصدقائي بالضبط، لحتى أحصل على هذا التجويف مثل ما أنا شايفين تماما. رح نسقط الدائرة فوق الأشكال السابقة، بختار كنترول زائد شيفت من الكيبورد ومنصغر مساحتها بحجم بسيط لحتى أحصل الآن على هذا الشكل وهذا المجسم النفر المعتمد فقط على الظل والإضاءة. رح أرجع إلى هذول الشكلين، بختار منه نسخة تانية بالضغط على مفتاحي كنترول زائد دي وأخذ منه نسخة تانية. أضغط مفتاح الشيفت وبصغر المساحة كمان، رح نصغرها شوي لحتى نحصل على دائرة بهذا الحجم أصدقائي بالضبط، تمام بهذا الشكل بالضبط. رح ناخذ الشكل العلوي منه، الشكل العلوي أحدد عليه، ونجي إلى التأثيرات
وبنختار مجسم مشطوف الحواف، ونختار مثلا عندي اياه هذا الشكل، وبخلي عندي العرض 0 سنتيمتر والارتفاع ايضا 0 سنتيمتر. كمان بجي على التعبئة وبختار التعبئة متدرجة. تمام، خليني اسحب هذا لهون، هذا راح نجيبه لهون، ونضيف نقطة ثانية لكن يكون عندي سماكة شوي باللون، راح نقللها كمان شوي. بحيث يكون في عندي 3 ألوان متدرجة، 3 ألوان متدرجة، يعني هذا اللون الغامق عندي بهذا المكان والأبهت والأبهت. تمام، وإذا حبينا نعمل فقط لونين راح يكون معي الموضوع جميل للغاية، لكن أنا بس عندي هذا اللون راح نقلله كمان شوي. تمام، بهذا الشكل بيكون حصلنا الآن على الإضاءة. هذا إذا كان زدناه شوي بيكون عندي اللون الغامق بالأسفل واللون الكاشف من الأعلى. تمام، أو إذا كان رجعناه وهذا قمنا بتقريبه بعض الشيء يعطيني أيضا هاي الجمالية. بيكون حصلنا على هذا الشكل، الشكل النافر بهذا التدرج مثل ما أنا شايفين بالضبط. الآن فيني أحدد كل هذه الأشكال وبختار كنترول زائد جي وبيصيروا عندي شكل واحد. الآن نتوجه إلى إدراج، ومن الأيقونات نبدأ بإدراج أحد الأيقونات. رح نختار من تحليلات وليكن عندي هذه الأيقونة وننقر على مفتاح الإدراج وبنعطي تحويل إلى شكل حتى أنا أرسم منها تدرج لوني. تمام، مثل ما أنا شايفين بالضبط تدرج لوني على نفس مبدأ الدائرة العلوية اللي أخذناها بالضبط، وبنخليه في منتصف الشكل. نتوجه إلى إدراج، ومن وورد ارت باخذ احد اشكال الوورد ارت وابدا بكتابه نص مع العنوان. بعد ما قمنا بادراج النص والعنوان الخاص بهذا النص نضعه بهذا المكان، وحاليا رح اجي الى الشكل الداخلي لهي الدائره العلويه، اضغط باليمين وبختار تحرير النص وابدا بكتابه رقم، وليكن عندي الرقم 1 او المعبر عن الخيار الاول. فينا اخذ له بعض التنسيقات، كبر حجم الخط شوي. تمام، بحيث يكون مناسب لرسمتي بالضبط. الآن رسمتي صارت جاهزة، بختار بعد التحديد كنترول زائد جي نضع في مكان معين، وبختار كنترول زائد دي وبناخذ منها شكل ثاني، وكنترول زائد دي ومن ثم كنترول زائد دي. بختار كنترول زائد اي وبعمل جروب للكل، وبنتأكد بعد منها بأن نعمل نحن محاذاة إلى الوسط ومحاذاة إلى المنتصف. حاليا راح اختار كنترول شيفت مع الجي لحتى أنا ألغي التجميع، أو إني أنقل باليمين وأختار فك التجميع. راح نبدأ حاليا بتغيير الأرقام. هون عندي الرقم 2، وهون عندي الرقم 3، وهون عندي رقم 4. راح أغير أيقونات فقط لا غير وأرجع لكم مباشرة. بعد ما قمت بتغيير الأيقونات حاليا كل مجموعة لحال بقوم بضمها بجروب، بتأكد إنه هن فقط جروب كامل مثل ما أنا شايفين، كنترول مع الجي، بس فقط إنه أتأكد إنه هن كل مجموعة صارت عندي إياها بجروب واحد. تمام، كل مجموعة عندي إياها بجروب. رح نبدأ الآن بإعطاء الطابع الحركي فقط لا غير على هدول الأشكال اللي قمنا برسمهم. رح نحدد المجموعة الأولى، ومن قائمة حركات وبنختار الحركة المعبرة عن الخطوط. تمام، طيب مسار الحركة هيدي بدايته وهيدي نهايته، والنهاية رح تكون عندي إياها طويلة شوي. أضغط مفتاح الشيفت وأنقر على النهاية وبحركها للأعلى شوي بحيث يكون عندي مسار الحركة لهون فقط لا غير. تمام، طيب رح نسكر التنسيق ونفعل جزء المهام الخاص بحركة النص. رح نختار يكون عندي الحركة مع السابق، ونفوت إلى خيارات الحركة. عندي شيء هون اسمه عكس تلقائي بقوم بتفعيله حتى الحركة لما تخلص تنتهي ترجع برجوع تماما. هلا بنشوفها على المعاينة. المدة رح تكون عندي متوسطة، والتكرار رح يكون عندي حتى نهاية الشريحة. رح نشغل ونشوف كيف حركتنا صارت. تمام، طيب الآن هذه الحركة لهذا الشكل كامل رح أحدد عليه هذا الشكل، وعندي هون شيء اسمه ناسخ الحركة، بنكر مرتين عليه دبل كليك وبحدد على الشكل أو الثاني، وبرجع بحدد على الشكل الثالث، وبعدين على الشكل الرابع لحتى أعطي نفس الحركة إلى كل الأشكال. طيب أنا محتاج الأشكال كلها تتحرك بعد بعضها، يعني ما تتحرك بنفس الوقت. حاليا لما شغلنا راح ينزلوا ويطلعوا وتكون الحركة مع بعضها البعض. أنا محتاج يكون في نسبة تأخير، فبجي على الحركة الثانية أو الشكل الثاني وبنجي للتأخير وبنزيدها بمقدار 50. نجي على الثالثة بنزيدها بالضعف بنسويها 100، يعني 1 2 3 4. تمام، وهون بنسويها تمام
1 2 3 4 5. يعني هون التأخير بيكون عندي نص ثانية، هون عندي ثانية، هون ثانية ونص. هذا اللي أنا قصدته بالضبط. الآن لما رح نشغل ونشوف كيف الحركة الانسيابية رح تكون للأشكال مع بعض البعض، تعطيني هذا الطابع الجمالي الرائع صراحة. بهذا اللقاء البسيط اللي أنا بحاول أقدم لكم أقل الإمكانيات ونطلع منها أفضل المخرجات قدر الإمكان، وبنشوف إنه أفكارنا هي نفسها، لكن عم نحاول نطلع من نفس الأدوات ونفس المهارات مخرجات جديدة وتصاميم أكثر احترافية للمشاريع. أتمنى إن شاء الله بهذا اللقاء أكون قدمت لحضراتكم الشيء الجميل والنافع واللائق فيكم كالمعتاد. فلا تنسونا تكرما من دعمكم مرة تانية وتفاعلكم. حتما راح أقدم المزيد، وأطلب منك مرة تانية تعمل مشاركة لهذا الفيديو كمساهمة معي في إيصال هذه المعلومات لأكبر قدر ممكن من الناس اللي ربما يحتاجوا منا هذه المعلومات. فتجزوا عنا كل خير إن شاء الله، وألقاكم على خير، والسلام عليكم ورحمة الله.